هسه هذا ابو العبد قلت له اغسل الدراجة، رايح غاسلها من ورا خشمه. انا اعلمك ابو العبد بسيطة. طلبت لي صرت صغير انا، محمد يقول لي اغسل الدراجة مال ابوي، يقول لي اغسل السيارة، انا اخذ بحكي ابوي. محمد عصبي والله بلوى. لك ابو العبد. ها محمد. تلمع بالتاير تلمع، والدراجه تغسلها من ورا خشمك. انا مو احكي وياك، ما تحاكيني. محمد غير ابوي قال لي انا اغسل السيارة مالتي. شوف، لا انت ولا ابوك، هسه تعوف التاير وتغسل الدراجة. فهمت ما فهمت؟ انت ايش بيك عصبي محمد؟ ايش بيك ويا حاد دوبك ودوبك؟ حدبو يا دوبك. طبعا الدراجة تروح تغسلها هسه ولا تلمعها تلمع. انا خلص سيارة ابوي واغسل. هسه تروح قدامك. خش، اسمعني ما اسمعني. خوش خوش. هسه هذا ابو العبد والله خطيه، يا ناس يا عالم، والله طرقاعه. هسه هذا اخوه محمد يا كاظ كل ساعة وكاتله، كل ساعة وكاتله ويا اللي يبكي. هل فايدني؟